السلام عليكم. أحد أيام الجمعة اتأخر الإمام عن المسجد، وكان لابد من إن في خطبة يتم إلقائها للمصلين لأنه ده يوم الجمعة. فصعد مجنون فوق المنبر يخطب بالناس. أنت متصور معاي إن مجنون يصعد فوق المنبر ويخطب بالناس؟ هنا المشكلة مش في المجنون، الغريب إن خطبته تم تدوينها في التاريخ لحد الآن. صعد المجنون إلى المنبر وسلم على الناس وبدأ خطبته بقوله: الحمد لله الذي جعلنا اثنين وقسمنا لقسمين، جعل منكم الفقراء لتصبروا وجعل منكم الأغنياء لتشكروا، لا غنيكم شكر ولا فقيركم صبر ولا كبيركم أمر بالمعروف ونهى عن المنكر، وقلوبكم مليانة بالكره والنفاق والحسد، لعنكم الله، قوموا إلى الصلاة أيها المنافقون. دي الخطبة اللي تم تدوينها لحد الآن واللي ألقاها واحد مجنون. دايما بيقولوا لك حكمة جميلة جدا: خذوا الحكمة من أفواه المجانين. في شاعر يمني كان دايما ملقي في الطرقات، هو مش مجنون لكنه شريد الذهن، كان دايما بيقول لك إن الغني إذا تكلم بكذب صدقوه، وإن الفقير إذا تكلم بصدق كذبوه. يعني لو واحد غني قاعد يرول ويتكلم بكذب، الناس هتسقف له وهتقول له نعم ايوه حضرتك يا باشا، لمجرد انه معاه فلوس. اما لو واحد فقير لا يمتلك اي شيء واتكلم بحاجه صدق وحاجه مهمه، ركنوه على جنب: اركن يا بابا، انت مش منيهم، مش من الطبقه الفايف كلاس.